حما وسانة وسيني مالتي بفلاي بيت منم نتطبيت نجار سلام كمي كأنيهم سلام ديوكم ببزلكم وسلام وسنا يخون قبلكم يدلي مالتي وكمي كأنيهم أنا حفتكم سوزيين قاعد حنمت أخهم حدش لخونكم كم تلمود سبسكرايب مقاري ترستي أخهم سبسكرايب لقولكم دما بيتا سب لخونكم دول بملكت أوكي بمال كسكام ترشا فيديو مسايات أنيهم لايك تقولوا بعد تمولو تسفاية مالتيو لما حتى لما بحتى فيديو كم تلمود متنانينا كلها كل ما سبورت تقولوا لي بزق عمي محتناكم مالتيو صرت سبسكرايب انتن كمل كاو نايو علي فيديو ساعات سلال سرح كاو بنايو علي فيديو ساعات هم كتر هوني بنايو علي فيديو ساعات بنايو علي كتر هوني مالتيو كسكاو شعو جنس هناي وسلام يخون الله سلام نهجرنا سلام الجروبيتنا سلام نعلم كله سلام نود سبيخون كبليد اللي مالتي ومهناتو زت ساعات عمي أفرحي إني بفلا على هجرنا تنبرسل بفرحي تشمي إني مالتيو أنا زي قدايزي سامي رمضان تحويسو سلام لخونلو كنت يفتر كبليد اللي مالتيو نفط فيديو قبلكم لما عندي تبغى نجار لأيو بتعمل لنا نجار لأيو مالتيو مهنياتو حد جزء نتشاهدهم تشاهدات ويوجا خفلنا يوم ويكأنجي وجا نخفل تسب دما ويكأكن عندهم وينا مالتيو مهنياتو زي خون نافلنا جيم نتشاهد نتحدى هنا ويكن ودقينا ويكأ تتحسنا كنا نتزود سكنا واد وينا مالتيو نمتى يقولكم دليل ويدما تاين مالي دليل أليكس أو زحلفة نوري أنيرنا للي بتتجور نجارات مششجي مصنعني زنجرات كسكاب الرجاجع ما عرفي بزح نجار مسكنا بزح نجار زجور لازم نبر للي مانو بيتي اسكام محدر أو جزء كسكاب قادة زلوا هفت جنتك قريبا كسكاب تبلع بنا كم بعد جزء بنا فيها حس تقول لا تخكل ما نحلك وانا جن ناي من شو ناي أليكس صراحة مالتيو جايسنا بدعمي زينا لدن بارتي مالتيو نحن نجا كتبوا هلا بجيلو نبيت اللي خلوا لنا حجي تزنبرة كون قلعة كان بزح عم تزنبرة بحدا جزي كحيدو حدا سيتا يبني رمسي لكم حنتي قال ستيتسي افتخاري اب بزحات ودح نحضر هاليوم كوينهم بنا تستيوم مجود سرح لهم متيوم كم الدخوي ناس تحقفهم تخورهم أجهم زمحتي منامن لا تصنعنهم قريبنا هنا عندنا هنكيدنا عندنا سلام كونيو فتح كورديو سلام كورديو منامن نعمل تصنعنهم نيرات دن زخول لما سوات كفيلات اللهم زخول نجار يحلفا ساتم زمر عقن كالي كدقة حتى مع الخمانسي بنا في حلم زي تفلت يا نادا نيرنا تخكل يسعى أكله ينادى دكاله مهنياتو جيمة هتجأه لها برقت نسا نغمر عواوي حدا نخبور لا زيك تشتم تخليا جن تنساتم زتقلو وي تنساتم زدليو ونجارات جن كالي سلالو خانة ترقى من محام مالتيو نتا يخلوكم دلي أليكس كأروا خلو كم فرينا كأروا خلو تقعي كم دلي كأروا خلو سب كم دلي كأروا خلو سلام كم سلالي لو جزء سلام كراكو كم دلي قريبوا بتتقرب لك عليك كنت لعلي وخينا يا نأليكس تبغى نجارات له مالتيو استاذ نجارات كم بحد جديد دمتيزو نمنتاي نبيتي ليت أرنفا وين نمنتاي نبيتي لي فكرة وين نمنتاي مس بيت حدر لي جبر منها من يكونن جن كبر لبها النجار له سلمتاي جمتي جاويتو لا تي حتى مالتي أليكس حتى دل نجار تالي يسيو نمنتاي ببيتي جمتي جاويتو سلمتاي جاوت ندحر حدا بدل خوينو ندحر نلي زدلي خوينو ندحر نلي قرتا زغبر لا خوينو ندحر ولاد الفوتو حدا الفوتو قاد الفوتو ندحر خوينو كن شجرا كن منامنا أبغض تأرني كف كل دنيو كتقوم خلو نعم حزا ويدما نخفقرك ينزل راسل كتعمو خلو كعرق كله ويدما كراسن كله أنا جزء أنت خطور جزء متخني أي بهالنيو حدثا تقوم نحكي لك بتزجبر لك كتخورك كتمسكنه فرد أمو بيانس كتكفل اللي جبك اللي علو جزء كفرك اسمع على تزجبر لك تقولوا لي اللي جبك كمبر تأيز بهال إذا سبرا يقول ولد ناسي تبغى نقدر جيرام تبغى نقدر صريح متأخنا مو أستايو تيل ناسي
واي إذا سبارة جيرنوز قلعة اللي بلانديتاتنا مالتي منتاي مزح لفيعن مزح دخيما أزجاجين كترحنا خلا السيا دي اللي أنا كن حقوس دس دبل نمبر تايزي نحن تلاقي كنا تزور حق نجر إذا سبارة سلالخنا إذا سبارة دبلنا أليكسلس إذا سبارة يجروا مالتي ምክንያቱ ናብ ሓዳርኩም ምለስ ከሎ ናብ ሊሊ ክምለስ ከሎ ዝሓፍተይ ማዕረይ ኣብዚ ግዜ እዚ ከምዚ ኮይንክኒ ኢኺ ከምዚ ሰብ ኮይንክኒ ኢኺ መፅለሊ ፍሳን ኩሉ መፅለሊ ኮይንክኒ ኢኺ ሓዳረይ ሕማቅ ኩነታት ኣብ ዝነበሩ ኩሉ መረጋጊዒት ኮይንክኒ ኢኺ ዋላ ቤት ኣይተፍትሕ እምበር ንዓይ ግን ፅቡቅ ጌርክሊ ኢኺ ተንከባኺብክኒ ኢኽና የቀኒየለይ ሕጂ ግን ሓዳረይ ስለዝመረጥኩ ኑሮይ ስለዝመረጥኩ ሂወተይ ስለዝመረጥኩ ናብ ሓዳረይን ሂወተይን ተመሊሰ ኣለኹ እግዚኣብሔር ድማ የኽብረለይ ኢሉ ብኽብሪ ከምቲ ንሳ ብኽብሪ ዝተቐበለቶ ናብ ገዛ ንሱ ለ ብልክዕ ብኽብሪ ከሰናብታ ኢሉ ግባእ እምበር ሽሮኣ ጋሕጢጡ ክጥዕምባ በስመ አብ ናትኪ ኣሰራርሓስ ኢሉ ዘቆርጥም ከም ናትኩ ሕልናስ ኣይረኣኾን እየ ቡናኸስ ገለ ዓይነት እዩ ብድቁሰይ ሰርፕራይዝ ጌርክኒ ምናምን ናበለ ቅርብጥስ ናበለ ዝኩሉ ጊፍት ትህቦ ነይራ ምናምን ብሓደ ግዜ ድምፂ ሰቢሉ ምስጋና የብሉ ድሕና ባዕሉ የብሉ ክብራን ክብርታታን ቀንጢጡ ኣባላሽው ኣዋሪዱ ከምዚ ክገብረለ ግን ተፀቢየ ኣይፈልጢ ማለት እዩ እዙታት ነገራት ከዓ ያው ግድን እዩ ዓስቡ ክረክብ እዩ ትወስዶ ስጉምቲ ክህሉ እዩ ትወስዶ ስጉምቲ ግን ልክዕ ጊጋን ምንም ድርድር ወይ ድማ ኣማራፂ ዘይብሉ ተኸለክያዶ ቁኑዕ ኢለ ይኣምን ኣነ ማለት እዩ ንምንታይ ናይ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ መጀመርታ ምስኡ ምቕራብ እኳ ጌጋ እንትኾነ ግን ከም ሰብ ሕማቕ ስጉምቲ ምስ ወሰደ ወይ ኣነ ማል ፅቡቅ ስለዘይኮነ በቲ ዝገበሮ ልክዕ ምስጋና እዩ ዝግባእ የቀኒየሊ ክብላ ይግባኣ ስለ ፅቡቅ ግዜ ነበረ እምበር እንታይ ትገብሩ መልጨኽ ገዛ እንታይ ኣሎ እንታይ ደሊኽኒ ትማል ገዛ ዝመጣኽኮ ብስሕተት እየ ብጌጋ እየ ኣይበሃል ማለት እዩ ኣይኮነን ዶ ምንም ኣይኮነ ሰከራም ከማንሲ ናይ ልቡ ይናገር ናይ ልቡ ይሰርሕ ይልበሃልና ስለዚ ዝገበሮ ነገራት ይቅርታ ክሓታ ኣለዋ ንቤቲ ኢለ ንሓስብ ሊልም ይቅርታ ክትበሃል ተኾይና ንሊሊ ይቅርታ ትበላ ሽግር የብሉን ግን ኣሌክስ ግን ክብራ ክመልሰላ ይግባእ ሕድገት ይበሃል ይቅርታ ክገብረላ ይግባእ ንሳለ ሕድገት ክገብረሉ ዝግባእ ንሰርሖም ስራሕቲ ንኩሉ ኣይክፅብኡን እዩ ሕራይ ኣይኮነን እዩ ምናልባት ፃዕሪ ጎለ ተመሊሱ ከምዚ ዝኮንኩስ ከምዚ ሓሲቡ እየ እምበር ኢሉ ክምለሳለ ይኽእል እዩ ግን በቲ በለ በቲ ግን ሰላም ምውራድ እዩ ኢድ ሰብ ምስባር ወይ ድማ ርእሲ ሰብ ምጎንባስ ፅቡቅ ኣይኮነንና ይቅርታ ሓታ ኣለዎ ኢለ የልኣምን ማለት እዩ ምክንያቱ ትሰርሖም ስራሕቲ ቅኑዕ ስለዘይኮነ ትኽክል ስለዘይኮነ ካብኡ ሓሊፉ ግን ንሕና በዓልትና ንኽብርና ጥበቃ ክንኮን እዩ ዝግበአና ንኽብርታትና ጥበቃ ክንኮን እዩ ዝግበአና ነቲ ምሳና ዝመፅእ ፅባሕ ነቲ ዝሓርየና ሰብ ከመይ ዓይነት ሰብ እዩ እንታይ እዩ ምናምን በዓልትና ለ ክንሕግዞ እዩ ዝግበአና እምበር ንሕና ከምዚ ጌርና እናተባለሽና ፀኒሕና ፅባሕ ንጎቲ ዝመፅእ ሰብ ክበኣሰና ከሎ ስለምንታይ ልብል ጥያቄ ክንልዕለሉ የብልናይ ማለት እየ ንምንታይ መጀመርታ ባዕልና ንነብስና ንኽብርና ባዕልና ክንሕሉ ክብርና ክንዕቅብ እየ ዝግበአና እምበር ሓደ ሰብ ሓዳር መፀበ ስለዝሓተተ ገዛና ክንከፍት ሓደ ሰውይቱ ዘለቶ ፍቲ ስለዝሞሸዮ ክንሕድሮ ምናምን ዝብልዎ ቃላት ፅቡቅ ኣይኮነን ትርጉም ዘይብሎምን ክብለክን ይደሊ ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ባይ ሰናይ ንዓኹም